السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برج الميزان. حبايب برج الميزان، هتكلم معاكم عن مرحلة أو فترة تقريبا كده أسبوع، هتكلم فيها عن الأيام الأكثر حظا أو الأيام اللي نستغلها، والأيام خلال تلك الفترة اللي ناخد بالنا منها، لأنها ستكون نوعا ما في صعوبة في جزئية من حياتنا خلال تلك الأيام اللي هتكلم فيها، سواء في علاقاتك، في أموالك، في دنيتك، على حسب تحرك القمر. إذا هنبدأ ونقول الفترة من يوم 19 إلى يوم 25 شهر أكتوبر 2023. تلك المرحلة هنتحدث فيها عن الأيام الأكثر حظا والأيام الأكثر حذرا. تنويه كده الناس اللي بتتابعنا عن طريق الفيديوهات المقترحة، أو الناس اللي عندي في القناة الكبيرة دي، قناة التانية، يعني دي القناة التانية بتاعتي غير القناة التانية الأولى، يعني فأنا عندي قناتين عشان الناس ما تلخبطش، دي قناة والتانية قناة تانية. تمام؟ اشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصلك مني كل جديد، وما تنساش بالاشتراك. اللي عايز قراءة خاصة طبعا زي ما انتم عارفين كاتب رقم القراءات على عنوان الحلقة. ونبدأ ونقول ايه هي الأيام اللي معانا، بداية من يوم 19 لغاية يوم 25 وحظوظنا فيها ايه. يوم 19 و20 هنبدأ ببداية نوعا ما ستكون عائلية، أو ستكون فيها أمور تحدث إيجابية. وجود القمر في بيتك الثالث يوم 19 ويوم 20 فترة يحدث فيها تقارب، فترة يحدث فيها تقسيمات، فترة يحدث فيها عودة حق، حتى لو كان فيها نوعا ما شراسة في التعامل منك، لكن ستكون على حق. هي من الممكن أن تكون حدوث مواجهة ما من نوع العتاب، مواجهة ما من نوع المطالبات، لكن ستكون أنت الأكثر حظا في الوصول إلى ما تريد. إذن هي مرحلة رائعة على مستوى المطالبات، على مستوى رجوع حق ما كان بالنسبة لك ضائع أو مش عارف تجيبه، وستجد الداعمين لك، ستجد الداعمين لك، لديك الطاقة، لديك الإيجابية. فترة من الممكن أن يصلك خبر كنت تتمنى أن يحدث، أو أمر ما كنت تتمنى أن يحدث وبالفعل يحدث ما تتمنى. إذن هي فترة حلوة، فترة رائعة، استغلوها واستغلوا كل ما تريدون تنفيذه خلال تلك المرحلة، خاصة مع الإخوة والمقربين. فترة حلوة جدا وأيضا تتعلق بالمال. نأتي إلى نوعا ما فترة نحذر منها، انتقال القمر إلى برج الجدي الترابي، وده في طاقة مختلفة عن الطاقة بتاعتكم انتوا. هتلاقوا الأمور فيها نوعا ما تشعروا ان في بعض القسوة، بعض التوتر، بعض من عدم التقدير. ده شعور هينتاب الكثيرين، كل شخص على حسب خط سير حياته. فالمرحلة نوعا ما من الممكن أن تتفاقم فيها الأمور مع شريك الحياة لو ما فيش تفاهم. فترة تحتاج منك أن تكون صبور شوية، لكن بالنسبة للعمل أنت الأكثر نشاطا. يعني أنت لو في مكان عملك اشتغل أكتر. هي مرحلة هتكون أنت الأكثر حظا في العمل، الأكثر حظا في الطاقة، هيكون عندك طاقة للشغل. لكن بالنسبة للعلاقات لن تكون الفترة ملائمة أو مناسبة إنك الأمور تكون بأمر طبيعي مع الكثيرين. في حساسية شوية، في سوء تفاهم ممكن أن يحدث. طبعا ما نتمناش يحدث، لكن بنقول ده طبعا. يعني زي ما تشوف كده، في ايام بالنسبه لك الايام معاك بتبقى سهله، هتلاقي الامور ماشيه من غير تعقيدات. في ايام تانية من الممكن ان تجد فيها بعض التعقيدات، وهم دول اليومين اللي نحذر منهم، الطاقه غير مناسبه لك. عشان كده نعديها، ما نحاولش ان احنا نقف على كل حاجه، ما نحاولش ان احنا نتعب نفسيتنا نفكر كتير. كبر دماغك خلال اليومين لو حصل اي مستجد مش عاجبك، خاصه مع شريك الحياه. طب فترة الراحة وأحلى أيام الشهر يوم 23 و24 بانتقال القمر إلى بيتك الخامس. دول
يومين رائعين جدا، يوم 23 و 24 تشعر فيهم بالحنين، تشعر فيهم بالرغبة لتجديد علاقة، تشعر فيهم بأنك الأكثر حظا في نظرات الناس، في قبول الناس لك، في اختيارك في أمر ما. عودة علاقات وارد جدا خلال الفترة، عودة علاقات ده من أهم الأمور ممكن تحدث معك خلال المرحلة. فترة مهمة جدا في إنك تستعيد الطاقة من جديد، تستعيد الثقة من جديد، أمر ما يحدث يجعلك في مرحلة جديدة وتعيد نظرتك في بعض الشخصيات أو في بعض العلاقات. هيكون هنقول النظرة أو الإحساس السلبي ينتهي عند الكثيرين وتبدأ في عودة الحق. يومين حلوين جدا فيهم تغير كبير جدا لمجرى أمورك، وأيضا تغيير بالنسبة للطاقة التي ستكون محيطة بك. فترة حلوة، وأيضا فترة من الفترات اللي فيها علاقات عاطفية، يعني خلال فترة في علاقات عاطفية على وشك البدء في حياة الكثيرين. خدوا بالكم بقى. فترة مهمة جدا. آخر يوم 25 هنقول الفترة دي تتعلق بأمرين هامين جدا بالنسبة لكم. مش هنقول عليها فترة صعبة وحشة أو فترة حلوة، هي فترة تحتاج منك المجهود، لأنك مش هتبقى فاضي قوي، هتبقى مشغول. واستغل الجزئية دي في العمل، لأن أمور العمل هتظهر عندك خلال الفترة، هتلاقي شغل كتير، هتلاقي في ضغط، هتلاقي في فرص عمل حتى. على الجانب الآخر اللي هو الجانب الصحي، هتلاقي نفسك بتهتم للصحة أكتر، بتهتم لشكلك لستايلك، في تطور كده، في فكر ما عايز تبدأ تعمله علشان تغير من اللوك بتاعك أو الستايل. هتبدأ إنك تبحث عن كيفية جعل نفسك في صحة أفضل لو أنت بتعاني من أمر ما، يعني في اتجاهات كده. إذن هي فترة كده هنقول عليها فترة جدية جدا، فترة تتعلق بشغلك، تتعلق بحياتك، بشخصك، بستايلك، بصحتك. محتاج منك المجهود، هي ما فيهاش الصعوبة وما فيهاش السهولة، هي فترة وسط غير الفترات السابقة، لها نوع خاص كده تتعلق بالمجهود اللي انت تعمله عشان تصل لهدف ما، سواء هدف مالي او هدف بالنسبة لصحتك. اذا ملخص الايام يوم 19 و20 زي ما قلنا يومين هتاخد فيهم حقك، هيرجع لك ثقتك. 21 22 فترة نوعا ما صعبة لن تكون بالسهلة. 23 و24 من افضل الايام اللي ممكن تمر عليكم. يوم 25 مرحلة العمل وفترة جدية جدا، استغلوها. حاجة تانية الناس اللي بتتابعنا عن طريق الفيديوهات المقترحة، دي قناتي التانية، دي القناة التانية بتاعتي، ادعمونا بالاشتراك وتفعيل الجرس. اللي عايز قراءة خاصة كاتب رقم قراءة على عنوان الحلقة. ادعمونا لو انتوا عايزين قراءة عن طريق طبعا الرقم الواتس، تواصلوا معنا وادعمونا بالاشتراك. ما تنسوناش في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. حبايبي برج الميزان، يا رب كده دايما تكونوا في امن وامان. السلام عليكم.